السلام عليكم شباب، اليوم عندنا فيديو مال افضل خمس العاب على البلاي ستيشن 4، وراح اعرض ابرز الالعاب. بعضها لاعبها بالبلاي 3 والنسخة متغيرة بالبلاي 4، مثل كود مودرن وارفير 3 او ريمان. بس المهم خلينا نبدأ الفيديو واستمتع. في المرتبة الاولى عندنا لعبة غنية من التعريف، من انواع الالعاب الكلاسيكية اللي هي كاب، وباختصار هي لعبة بسيطة تحكي انه اكو فد ولدين هم كابهد وماجمان كانوا بكازينو، استغفر الله، بس مدري كيف جهال قاعدين بكازينو. المهم بعد يشوف كينج دايس انه هم ظلوا يفوزون هواي، يجي الشيطان ويقول له: يا كبهد، هذا نرد، اذا ترمي وتجيب 6 ب6 راح تاخذ كل اموال الكازينو. يرميها كبهد من دون تردد وبعدها يخسر، وبعدين الشيطان يقول له يعني يسحب روحه، بس بعدين هو يظلون يتوسلون إله ويجي، فبعدها يقول لهم انه يجمعون كل الارواح اللي يدينون للشيطان قبل نص الليل، وتبدي مغامرتك بمساعدة كبد وماجمان على النجاة من الشيطان. في المرتبة الثانية عندنا لعبة من أنواع الألعاب الرعب الكلاسيكية. طبعا شباب ملاحظين كل شيء يقول كلاسيكي وقديم، بس ما علينا. المهم اللعبة هي تحكي معاناة شخص اسمه ويليام افتون، اللي يستحق كل هذا العذاب اللي يصير باللعبة، عن فد دمى مسكونة يعني تهاجمك وانت لازم تنجو للسادسة صباحا، 6 يعني الصبح عندنا نقولها باللهجة. فظل تبدي تسوي هيك واشياء. طبعا هي مو مثل بقية اجزاء فناف، انت تظل مو مثل بقية أجزاء فناف، يعني شباب تظل ما تتحكم بقوة ال animatronic، تتحكم به بهذا ال design، تخليه 5، 20. واللعبة على البلاي 4 صراحة جميلة يعني. وفي المرتبة الثالثة لفيديونا ريمان، من الألعاب الجميلة الرائعة، شفتوا ما قلت كلاسيكية، وهي موجودة على البي اس 3 و 4، ما أظن موجودة على ال 5 أو الاكس بوكس. المهم اللعبة تكمن بالتعاون و يعني تعاون. اللعبة جميلة الصراحة، وتحتوي على bosses و speed runs، وبيها هواي مراحل كثيرة. اللعبة تقهر من ناحية انه هي سرعة، ولازم يكون عندك تقريبا ردة فعل كونتر سترايك على ما تخلص اخر مرحلة. لعبة صراحة جميلة، انصح بها اللي يريد يلعب لاعبين مع اخوه. وخلنا ننتقل للمرتبة اللي بعدها. في المرتبة الرابعة لفيديونا عندنا لعبة من ألعاب ال shooter اللي هي لعبة Call of Duty Modern Warfare 3. الصراحة أنا ختمت اللعبة بالبلاي ستيشن 3 على champion أو ال campaign، والصراحة كان حلو وجميل، ما عدا آخر مرحلة شوية صعبة، يعني شويتين بس. المهم على البلاي 4 أنا ما شايف منها أي شي، بس على البلاي 3 الصراحة، إذا على البلاي 4 ما أدري، يعني هيك اسأل خبير ولا أنا مو خبير بيها، بس على البلاي 3 انصحك Call of Duty Modern Warfare 3 و Call of Duty 4 البلاي 3. لأن الصراحة اللعبة حلوة وتحتوي على هواي special ops، تلعب ويا صاحبك ضد multiplayer و champion او campaign اسمه على ما اظن اللي تسمونه. واللعبة جميلة ورائعة، وخلنا ننتقل للمرتبة التالية. في المرتبة الخامسة لفيديونا عندنا لعبة استراتيجية جدا ورائعة، هي لعبة شهيرة عند العرب والأجانب، ماينكرافت. لعبة تكون في ثلاثة أنماط: نمط creative اللي يسمح لك انه تسوي اي شيء، survival اللي هو النجاة، و عندنا spectate اللي هو بس تشوف. ال survival تقريبا بمثابة story mode. اللعبة تحمل رسالة حلوة عن التعاون وكيفية البناء، وتقريبا اللعبة جميلة في جميع المنصات، لكن ال console أحلى. اللعبة حلوة، يعني كيف تلعبها ويا اخوانك وهاي. طبعا شباب ما راح اقول اللعبة جميلة لان عدت الكلمة هواي. المهم يعني انصحك باللعبة، واتمنى يخلونها موجانج مجانية لان هي اللعبة حلوة، يعني التنين بيها شوية صعب شويتين، حتى ما اعرف كيف من ارمي ال ender pearl، ما ادري كيف وصل له. يعني انت وصلت المكان هي عادي تتخطاه وتمشي عادي. ما عندها مشكلة ال Ender Pearl. المهم، اللعبة حلوة ونزلوا عنها الكثير من ال YouTuber العرب مثل فليكس هايبر. و هذا كان كل شيء فيديونا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ومع السلامة.